مع الكترويادان كلشي غادي يدير ثلاجه اللي كتبرد بالريح بديورهم، ولاول مرة في مدينة مكناس وحصريا عند متاجر الكترويادان غادي تاخذوها غير ب 4749 درهم. وبيناتنا هاد الثمن راه دايرة هي الكترويادان، وهذا الشيء علاش كنقول لكم دائما الضمان ودائما الجودة باحسن الاثمان هي عند الكترويادان. ودابا غادي نشوفوا الامتيازات ديال الثلاجة هذه. كما كتشوفوا اللهم بارك، اللي كتجينا بواحد ال design اللي رائع، و la finition ديالها راه silver، وحتى la couleur mat راه عندنا. وبالنسبة la dimension ديالها راه في الطول ديالها متر 84، وفي العرض ديالها راه 60. والحاجة اللي زوينة في هاد كاندي هذا راه اقتصادية في الضوء 3 plus، ما كتكونسوميش الضوء. وبالنسبة لل litrage ديالها راه الثلاجة فيها 230 لتر، وبالنسبة للفريغو 116 لتر. دابا غادي نحلوا الثلاجة نشوفوها من الداخل ديالها. اللهم بارك راه كبيرة من الداخل. كما كتشوفوا كتجينا بثلاثة ديال les étagères و coffret كديروا فيه الخضرة وال fruits اللي باش تبقاو ديما طريين. ولتحت عندنا ثلاثة ديال المجوره كما كتشوفوا، وحتى المجوره ديالها كبار من الداخل اللهم بارك. والحاجة اللي زوينة في الثلاجة كيف ما قلت لكم راها no frost، راه كتبرد بالريح. وهذه البلاصة ديال ال réglage ديالها كتريغلوها كيف ما بغيتو. وللتذكير كما قلت لكم راه الثمن غادي تاخذوها عند الكترويادان غير ب 4749 درهم فقط. وحاولوا تزورونا، راه كنتواجدوا في مدينة مكناس، شارع فريد الانصاري، لي اسيما لانسام، قدام البنكه CIH. وبالنسبة للناس اللي ساكنين خارج المدينة حاولوا تواصلوا معنا عبر الواتساب، ومرحبا بكم عند الكترويادان.